سيداتي سادتي، السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. راكو تشوفوا هاد الناس هذا chaque fois ils me font sortir de mes gants, ils m'obligent à faire des vidéos. انا راني نستنى juste après les élections, pendant la campagne justement تاع les élections تاع la nouvelle fédération باش نديروا لي فيديو. مي هاد الخطره راك تشوفوا سمعت واحد الحوايج فريمون ils m'ont énervé, ils m'ont obligé à faire une vidéo. بون خليكم يا الخوات تسمعوا ونحلوا واش هضروا. هذا سيرتو هذا كيما ما دي سو تشوفوا يقول لك كبير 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 وما يحشمش، كبير ويجي نابورت كوا. نخليكم تسمعوا يا الخاوه، اسمعوا. صح رجوع مصطفى، ولكن ما كانش يعني كما يقول لك البارسياليتي كما هذه راح عناني. انا نتساءل على قدر التساؤلات هذو، علاش في الوقت الراهن هذا صرا لنا مشكل كما هذا؟ علاش في الوقت الراهن؟ انا نظن باللي توتيلي لونتوراج تاع الناس اللي راهي تتكلم على الفيدراليه القديمه باللي ما عندكمش الكفاءه باش بور فوتر انفورماسيون الخوا، هذه اون ايميسيون تاع هذيك لاشين زيغو نيميرو 2، هي الحياه، مع ان جورناليست ميديوكر يفون تو يعني بور انرفي لي الجيريان. فوالا تعرضوا مع لي زالبي. لا نعرفوا واش نعرفوا مليح الكره الجزائريه، ونعرفوا واش صرا في الماضي، ونعرفين واش صار درك. فهمني غير الانسان ما يحبش يتكلم على امور خطيره وخطيره جدا. الانسان يريح ويسكت. نعم. شوفوا يعني هذايا زعما انسان كبير وما يحشمش واش يهضر، يبارل اونتر لي لين، يعني يهضر بالمعاني. يقول لك فوالا كان حوايج خطيرين، يعني الفيدراليه القديمه راه شغل هي اللي راهي دير المشاكل. الفيدراليه تاع زتشي وهم يديروا المشاكل بالماضي. ومن بعد نقولوا لك الفيدراليه القديمه واش دارت جوستومون غراس الفيدراليه القديمه ديت لا كوب دافريك، باسكو او ديرني ماتش كانوا حيصابوطيو الجيري. سي سيتي با لانترفونسيون تاع روراوا، il a justement intervenu auprès de la FIFA, l'italien هذاك البريزيدون de la FIFA، وين قال له فوالا ils veulent saboter mon pays, il faut changer l'arbitre. ومن بعد le président de la FIFA il a intervenu en personne pour changer l'arbitre، parce que هذيك la sénégalaise كي داخل ليكزيكوتيف لا فيفا حبت دير ان اربيتر سور مزور باش السينيغال تربح. هادو نسيتوها ما تهضروهاش باسكو نتوما خوباته. فهمتني؟ ارغيومونتي. انا نبدا دابور الحمله هذيك الشرسه مازال تتواصل. ميم ابري افوار انونسي سون روتري، قال لك علاش يروح مع ليكيب ناسيونال. شوف يعني شوف النيفو، المستوى دوك انا ريبوندي لك يا لو كلون دي بلاطو. وي انا قلتها كاع لي زالجيريان لا بليبار قالوها، علاش يروح مع ليكيب ناسيونال. سي اون برانسيب لا جيستيون elle doit être faite par le manager général de l'équipe nationale، ويروح معاه لو سكرتير جينيرال، باسكو زتشي لو موندا تاعو خلاص اكزاكتومون لو 20 مارس، وليكيب ناسيونال راحت لو 21 خلاص لو 20، وليكيب ناسيونال راحت لعبت لو 23، راح لو 22 معاهم. دونك ابري لا فان دو سون موندا il peut être uniquement présent نهار لاسومبلي جينيرال. هذا ما كان. ولا باش نريبونديو لك نخليكم تكملوا واش يهضر هذايا بكل صراحه. انا on dirait qu'il le ramène sur les plateaux exprès pour énerver les Algériens. زيد كيفاش بريزيدون فيدراسيون جوسكا لا نوفيل اليكسيون il reste en poste, il va assurer l'intérim. هذيك الموندا تاعو يستمر حتى 31 كي درنا ماتش نيل مع المهزله قال لك هاوليك زدتي واش جاب لنا. صح داكور زدتي لافوت الاربيتراج هذا لافوت زدتي باسكو ما راناش ممثلين. ما راناش ممثلين في الفيفا وفي لاكاف. هاوليك ابو ريده ممثل في لاكاف،
في بلادو وما قدرش ما قدرش يدي لا كوب دافريك. سا سير ا كوا ديت ريبريزونتي في لا كاف ولا في لا فيفا وما شوف il insulte l'intelligence algérienne يا الخوا. شوف يعني الخبط تاع هاد الناس فريمون ils te font sortir de Vaughan باش justement تهضر عليهم on dirait qu'ils font exprès pour énerver les Algériens. donc نريبوندي لك انت واحد لو كلون. شوف l'Algérie doit être obligatoirement présente في les instances في CAF et FIFA باش ما يحقروهاش. لا بروف حقرونا راهو يقول دوك تسمعوا باللي يقول لا فوت تاع الفيدراليه القديمه لا حقرونا. شوف يا واحد الخابيت يا واحد المنافق. تعرف علاش حقرونا باسكو الفيدراليه هاديه زتشي وربعتو داروا خطه على جوستومون لا سانكسيون كونتر القجع وبوريده. وهذا لو ماتش هذا تاع كونتر لا زومبي حطونا اربيتر سور مزور باش يخسر الجيري. اوروزمون ماركينا 3 بيت كون ما ماركيناش 3 بيت كانوا يخسرونا باسكو ايزون يو دو بينالتي كادو. دونك القجع ابوريدا وهذاك تونيزيان اللي جا للجزائر تحلفوا على الجزائر باسكو زتشي يبونسي سو بلاسي في ليكزيكوتيف فيفا à la place du Marocain et de l'Égyptien parce qu'ils pensaient qu'ils allaient être sanctionnés par la FIFA. Que هذاك le journaliste numéro 0 parce que كان 2-0 هذا le numéro 2 0 اللي عنده le journal Botala l'a trompé. donc il y a des représailles contre notre équipe nationale à cause de Zetchi. Oui, à cause de Zetchi parce que Zetchi il fut piégé par son entourage. Ils l'ont gonflé قالوا له voilà Ahmed il a été sanctionné par la FIFA, il ne peut plus se représenter, mais même ses collaborateurs et ses proches, que l'Qja ou Abourida, ils vont être sanctionnés par la FIFA. Donc, ادخل la FIFA et tu te places, ou une fois qu'ils vont être sanctionnés, juz haut la main. Voilà, c'est une gifle que vous avez reçue. Et c'est pour ça que l'Algérie راهي تتعاقب arbitrairement à cause de l'affaire تاع زتشي l'élection تاع زتشي والرباعة تاع زتشي. Voilà. Donc le mal il vient de son propre camp. La fédérالية القديمة n'a rien à voir يا الخوا. نخليكم تسمعوا هذا يا المنافق هذا. وهذه ثاني صافو دير نتايا شوف يعني شوف لا ميديوكريتي يا حسين صافو دير لازم نكونوا ممثلين باش نديروا لي كوليس. وانا نقدر نقول لك اليوم انا والله كاين اون ما الجيريان قسما عظما غير كاين اون ما الجيريان غير الا كونتاكتي لاربيتر هذا باش يزيدوا يسابوتيو ليكيب ناسيونال. شفتوا المنافق يا الخوا شفتوا المنافق اون ما الجيريان صار روا جي لا بروف او قالها مام جورناليست خطرها سور اون ايميسيون قال لهم روا قعدت 30 يوم في لوكير وعاون الجزائر. بون ما قالش باللي لا انترفيني بور لاربيتراج ولا حاجه. والله غير انت منافق كبير. وهذا السيد هذايا نورمالمون il doit passer devant les juges pour des propos diffamatoires بكل صراحه. هذا السيد هذا il est très très dangereux وماش عارف اشاك فوا يحطوه في لي بلاطو باش يقلقنا. On dirait que c'est fait exprès. صورة صنعت الحدث مصطفى في وسائل التواصل الاجتماعي صورة الحكم أمس اللي هو من جزر القمر عنده 38 سنة ومنح ضربتي جزاء مثيرتين للجدل. بون كاع شفتوها ليستوار هادي تاع لاربيت اللي يربط لي لاسي تاع جوار زومبيان هذيك سي في اكسبري بور انيرفي لي جوار الجيريان. خطه داروها دونك جوست افون دو رونتري سور لو تيران ديجا حبوا يحبطوا المورال دي جوار. هذه خطه دارينها باسكو ليكيب ناسيونال اكطوالمون est visé par qui? Visé à cause de la gestion de cette fédération qui ne sait pas se comporter et ne sait pas gérer. Voilà, هذا ما كان. J'espère إن شاء الله يا ربي يجيو الرجال باش
يعاودوا يرفدوا لو فلومبو اي روماتر لالجيري سور لي راي. هذا واش حبيت نقول لكم. وانا يعني جو في ان ابل اوز اوتوريتي كومبيتونت على هذا مازوزي. هذايا سي ان مال بور l'Algérie. هذا هو لو مال du football algérien. Donc si vous laissez ce gars-là sur les plateaux pour allumer le feu, نقول لكم بكل صراحة حنا on veut plus يعني être dindon de la farce de cette tromperie يعني flagrante que un gars pareil يجوز في les plateaux il dit n'importe quoi et il accuse à tort et à travers des Algériens qui ont justement aidé l'Algérie dans tous les domaines. أيها الخوة نخليكم ديروا les commentaires والسلام عليكم ورحمة الله. السلام.